اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سماعون للكذب اكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضرك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط <سؤال> إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله، فيها حكم الله. ثم يتولون من بعد ذلك وما اولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور. يحكم بها النبيون الذين اسلموا للذين هادوا والربانيون والربانيون والاحبار بما استحفظوا. {بما تحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا} ومن لم يحكم بما انزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له فمن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون صدق الله العظيم